السلام عليكم البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ بخير هاني؟ نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم جيت نشارك معكم البرقوق خضر محمض. بسم الله. عندي هنا الليمونه البنات موجده في الفريغو جامد وكيولي هكا كحل، ولكن ملي كيدار له الماء وداك الشيء المقادير ديالو كيولي بيض في التالي. هانتوما عندي البرقوق هنايا خضر، وكيجي هذا البرقوق محمض، كيجي البنات زوين، كيبغيوه الوليدات. هكا البنات ما تشريوه لهم الزنقة، نصاوبوا الحاجة هكا لوليداتنا في الدار، بحال الشهديه، بحال الخوخ، بحال البرقوق. المهم نصاوبوه لوليداتنا في الدار كيجي زوين، حاجة ديال يدينا. ها نتوما البنات، سمحوا لي البنات راه غير وليد الصغير هو اللي كيصور لي، سمحوا لي على التصوير. ها نتوما البنات كنشقوا على شكل زيتون. ودرت البنات الغلايه ديال الماء يطيب حتى كطلع فيه الغليه. ها نتوما البنات نتوما وخليكم معايا. هذه البنات مضروبة حيدتها. نمشيو البنات على هاد الطريقة هذه. نتمنى من الله البنات تكون على قلوبكم خفيفة، وشكرا البنات على التعاليق ديالكم زوينة، ناس خارج المغرب وداخل المغرب، شكرا لكم بزاف. هانتوما البنات دابا كندير له الماء الاول داك البانيو وكنقفل عليه حتى كيولي صفر. هاد الخضوريه ديالو ما كيبقاش هكاك اللون ديالو، كيولي خضر وكيولي هو داك الصفر. سمحوا لي ضروري من الاغلاط. هانتوما راه كيمشي وكيعطي اللون. كنقفل عليه بالغطايه كيولي كله صفار وزوين. هانتوما البنات شوفوا كيرجع. هذا كندير له الماء طايب في الاول، كنقفل عليه وكنصفي ديك الماء طايب، كنولي نحيدو له. طريقه البنات ساهله واضحة. هانتوما شتي كيرجع تبارك الله، رجع مشقوق اللون ديالو تبارك الله ولا ذهبي. هانتوما دابا غنديرو في القرعة، ندير شوية ديال الحامض وشوية ديال البرقوق وشوية ديال البرقوق، وانا طالعه هكاك شوية شوية من الحاجة. هانتوما هانتوما البنات، دابا غندير له الماء ديالو الثاني، غندير له الملحه. الملحة البنات غديروا القياس، ولكن الا شفتوه مسوس غتزيدوا له الملحة، عينيكم ميزانكم على حسب الملحة. انا براسي دقتو جاني مسوس وزدت له هو الماء والملحه، وداك الملحة والحامض كيجيبو زوين وكيجي البنات رطب. هانتوما على حسب البنات. هانتوما جا مشقوق البنات بحال الزيتون، ولكن في المذاق كيجي زوين. هانتوما البنات ساهل، الطريقة ساهله وكيبغيوها الوليدات هكا، الحاجة نصوبوها في الدار زوينة وصحية. ولكن ما نعطيوهاش لوليداتنا البنات. هانتوما شتي كيف جا، ما نعطيوهاش البنات لوليداتنا وهي باقا سخون، لا كيبات ليلة كاملة لا غد ديالو ملي كيبرد كيجي زوين، وكديرو في الثلاجة وكل ساعة ملي كي هذا كنعطيه لوليدات بالصحة والراحة. هانتوما البنات نتمنى الله يعجبكم. وما تنساونيش البنات من البارطاجي مع الحباب والصحاب باش تكبر القناة ويوصلكم الجديد، فضلا البنات وليس امرا. تبارك الله رجع زوين ودخل فيه ديك الحامض. هانتوما كلشي باين. هانتوما لاغد ديالو، انا وريت لكم لاغد ديالو. هانتوما رجع رطب البنات ومحمر. مديوش على القرعة عندي مشرطه، كيبان هكاك شتي، كيبان في القرعة مشرطه. لا هانتوما البنات هذاك الحامض رجع ابيض مبقاش كحل بزاف، على حسب الثلج راكم عارفين حاجة جامدة. وجا غزال البنات، وبالصحه والراحة، وشكرا لكم، بسلام عليكم.